رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير وبك نستعين يا فتاح رب زدنا علما اللهم علمنا بما ينفعنا ولا ينفعنا بما علمتنا وزدنا علما اللهم آتنا أفضل مما تعطي عبادك الصالحين اللهم آتنا أفضل مما تعطي عبادك الصالحين جزا الله عنا محمدا وهو أهله صلى الله عليه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين